ورجعونا كما كنا زمان. دخلنا هنايا تفكرنا les traditions تاع زمان كيش كانت الجزائر مزغنا. هاي شوف ومحرم ان شاء الله حنا نحتفلوا في محرم، عاشوراء، كاع الاعياد تاع المسلمين كما قال لك نحتفلوا بها. وحنا بلادنا راهي منورة الله يبارك. شوف القطايف، شوف ديور، وين انا كنا نقولوا سوريا نقولوا كذا، الحمد لله يا ربي. شوف بلادنا، شوف الناس فرحانين. الجزائر الجديدة. كعائله جزائرية واش تفضلوا طيبوا؟ احنا normalement كيما عاشوراء ينحيو يخليو شوية لحم من العيد الكبير، يخليو كان يخلي كتف، كان يخلي في الجيكو، نطيبوا نديروا تشخشوخه ولا طعام، ولا كاين اللي كيما عاشوراء كاين اللي يديروا بركوكس، كيديروا بركوكس. كل واحد les traditions تاعو، كل بلاد و les traditions تاعها. انا كيما الحاجة تواسي تشخشوخه نهار محرم كذا، وفي عاشوراء تواسي شوية بركوكس تاع القبايل وكذا. عندنا شوفي يا الجزائر قارة، الجزائر فيها بزاف les traditions، بزاف. كل ولاية كان نقول لك الجزائر مزغنه من الجنة للجنة، الجزائر شابه وناسها ملاح، والجزائريين عندهم النيف، والحمد لله يا ربي اللي رانا في العالم يوروا فينا بالصباع الجزائر، ولاو يقولوا هذيك الجزائر، فهمتي؟ معروفين وعرفنا الرئيس راه من البلاد للبلاد. واحد الوقت نساونا من الجزائر، دوك راهم يوريو فينا بالصباع كل شيء. عندنا شوفي عندنا la richesse تاعنا هي la jeunesse، la jeunesse تاعنا هي la relève، فهمتي؟ حنا نقولوا شوية كبرنا، حنا تاع 62 حنا كبرنا، بصح دوك شباب الله يبارك، حتى مع les Américains وحتى مع اي جنس يجيبوا حقهم الشباب. انا ما نكذبش عليك، انا بلادي روحي هنا في بلاصتو بلادي.